السلام عليكم، معكم دكتور قادي حسنة، أخصائية في أمراض الأوعية الدموية، الشرايين والأوردة وعلاج الدوالي. Alors في الفيديو ديال اليوم بغيت نتطرق لواحد الموضوع ولا واحد السؤال plutôt اللي كيرجع ديما: دكتورة، واش إلا عالجت هاد العروقة واش ما يعاودوش يرجعوا؟ Alors خصنا نعرفوا bien sûr إلا عالجنا هذه راه شي حاجة مزيانه، donc ما غنخليوش الامور تزيد تفاقم وما نخليوش المضاعفات تانستالا. هذه الاولى. ثاني حاجه، bien sûr باش ما يرجعش هذا المرض الدوالي خاص تكون الوقايه، والوقاية هذا كيبقى الخدمة ديال المريض ماشي ديال الطبيب. الحاجة الوحيدة اللي كنقدروا نديرو هو نعالجوا ديك الاورده اللي كاينه دابا في هذاك l'instant T فاش جا المريض عندك العيادة ديالك. من بعد كتبقى في المسؤولية ديالو هو. علاش؟ لان هو اللي خصو يخدم على العوامل اللي تسبات له النهار الاول في الاورده وخصو يدير الوقاية ديالو. انا نعطيكم un exemple très simple، بحال السوسه في السنان ديالنا، ملي كنمشيو عند ال dentiste كينقي لنا السنة وكيعالجها وكل شيء، ولكن انا الا كملت كناكل الحلويات وما كنحكش سناني، bien sûr غتعاود تقدر تكون ليا السوسه. بان نفس المشكل الا كنتي مثلا ما كتقومش بالرياضة وعالجتي الاورده تاعك وما كتقومش بالرياضة وكتمشي الخدمة تاعك وكتبقى واقف في la même position النهار كله، bien sûr كاين اورده اخرين اللي ما كانوش مرض يقدروا يمرضوا لينا. الا كنتي مثلا امراة وكتاخذ حبوب المنع الحمل وعندك افراط في الوزن وكتوقفي بزاف في الكوزينه، وحنا ملي كنجيو عندنا كنقول لكم راه غادي نعالجو وخصك تولي تخرجي تمشي، خصك تخرجي واحد نص ساعة على الاقل تمشي فيها في النهار، وخصك ما تبقاش توقف بزاف في الكوزينة وتبقاي تلبسي الليبه تاعك فاش تفيقي في الصباح، bien sûr يقدروا يمرضوا لنا اعروقه وحدين اخرين. Et bien sûr الا كان العمل تاعي فيه الوقوف بزاف، يعني بحال المضيفات ديال الطائرة او الناس les serveurs ولا les serveuses في القهاوي وداكشي، هادو الناس اللي كيوقفوا بزاف، donc العروقه ديالهم كيكون عليهم الضغط النهار كامل. donc هاد السيد bien sûr الا ما لبسش هادوك الجوارب الضاغطه في وقت العمل تاعو ولا ما قامش بالمشي، على الاقل غير المشي، ما كنطلبوش شي حاجة كثيره، غير المشي، راه bien sûr كاينين اورده اخرى غادي تمرض لينا. وبالطبع من بعد العلاج وكان حمل، bien sûr كتقدر عاوتاني يبانوا لنا اورده اخرى، لان الهرمونات ديال الحمل كيوسعوا الاورده، وعندنا المشكل ديال الوزن ديال الجنين كيقوم بواحد الضغط على الاورده ديال الساقين، et bien sûr هادشي يقدر يبين لنا الدوالي. هذا ما كيعنيش ان العلاج النهار الاول ما كانش مزيان، pas du tout، غير هو المشكل اللي كان هو ما كانش وقاية ضد هذيك العوامل اللي تسبت لنا النهار الاول في مشكل تاع les varices او الدوالي.